السلام عليكم. عليكم حسين علي السلام. من بغداد. حسين علي من بغداد، هوايتك؟ ها؟ اغني. غناء، يا اهلا وسهلا بك، تفضل استاذ محسن. شو تغني ابوي؟ شو تغني؟ اغنية. هذه اغنية يعني، يا اغنية قصدي شو تغني؟ المن يا مطرب ولا احمد الغريب وحسين غزال. نعم. احمد الغريب وحسين غزال، عندي اثنين. حسين؟ ايه، غزال. حسين غزال، غنينا. يقول كل من وصل غايته وعلي عز الوصل هذا ها؟ من هو يقول؟ من يقول؟ حسين غزال. اللي عليه يقول غني الاغنية. ها؟ غني الاغنية راسا بلا يقول. هو انا جاي اغنية هسه. هي الاغنية. يقول. يلا. يلا ابوي، يلا توكل. يقول كل من وصل غايته وعلي عز الوصل، انا ادريك ادريك انا ادريك من هين صاحب كرام وصل، ما ترضى بالعيل يا ليت الحماده وصل. استاذ. الاغنية حبيبي، هاي مو اغنية هذه. ها. هذا ابو ذيه الاغنية. شنو اللي ما هو بس موال مو بس. لا جاي بس ما جاي وجاي. لا تريد بس يعني اغني لك؟ إيه. بس اي بس. إيه، لا بس يعني غير هاي. اي ماشي. عندك صلاح البحر بس. ها عيني. صلاح البحر. كيفك ابوي؟ اي واحد. يقول بس اشعل واطفي لك ضوء الباب، حس عمري قضي وياك لو راح، تجيني شوية وتروح تلقى الباب مفتوح، تعال لوحدك ولا تجيب حراس، ترى ما تخاف وشوفك الناس، العشر بيدي يعني الحق علي. بعد هذا هو؟ هذا هو؟ غير هاي الاغنية، غيرها. موال؟ لا مو موال، اغنية. ها ما شنو؟ محمد القبنجي. ليش؟ يعني بس الصلاح البحر حافظ انت والحسين غزال؟ بعد ما حافظ احمد أنت. الغريب. بعد المث ها؟ احمد الغريب موال. بلا موال حبيبي، احنا نسمع اغنية من عندك، الموال ما يخدمك، الاغنية تخدمك اكثر من الموال. الموال جوز توقع بمطاب ما تغني زين، بس الاغنية حاول تغني لنا اغنية لمغني اخر، لمطرب اخر عراقي. هم حسين غزال. هم حسين الغزال نسمع ليش؟ وراح للبصرة ونسانه، راح للبصرة ونسانه، شدع قلبي لو شدع قلبي. ما حبيبي انت شو تشتغل ما تضيق على نفسك. حسين انت يعني عندك امكانية غناء. الغناء مو بس واحد يغني ويطلع صوت ولحن، الغناء احساس، الغناء يعني الناس من تسمع استاذ مرتبك ما يروح. من تسمعك الناس تقول الله. مو انت هسه ما تغني، انت هسه انا هسه اذا اصورك انت قاعد ببيك اب وقاعدين يمك جماعة وتغني لهم ويصفقون فرحانين متوسعين منطلقين.